رمضان او سيدنا رمضان كما كيسميوه المغاربه هو شعيره ركن من اركان الاسلام وركن مقدس، ولكن اكثر من هذا الشيء هو مناسبه متميزه في المغرب. كل شيء متفق على ان الركن اللي جاء من بعد الشهادتين في الاسلام هو الصلاه، لكن الدراسات اللي دارت بخصوص الصيام في المغرب اكدت باللي 40% من المغاربه كيعتبروا ان الشخص اللي ما كيصومش أسوأ من الشخص اللي ما كيصليش، بل حتى الناس المرضى كيصعب على الاطباء يقنعوهم في بعض الحالات باش ما يصوموش في وجود الاصرار عند الشخص المغربي انه ما يفوتش الصوم في كل ايام حياته. في هذه الحلقه غادي نحاولوا نشوفوا علاش المغاربه مرتبطين بهذا الارتباط القوي بشهر رمضان، واش هذه الهاله والقدسيه اللي كيتعاملوا بها المغاربه مع شهر رمضان عندها جذور في الماضي. بقاو معايا باش تسمعوا المجموعه من الحقائق على رمضان في المغرب من بعد هذا الفاصل القصير. كنا كنعرفوا باللي الصيام ما كيقتصرش فقط غير على الديانه الاسلاميه، لكن كذلك كنلقاوه في ديانات اخرى منها اللي هي سماويه بحال اليهوديه والمسيحيه، لكن كنلقاو كذلك في الديانات القديمه بحال الزرادشتيه اللي كيصوموا فيها الناس 4 ايام في الشهر بلا ما ياكلوا اللحم، وفي البوذيه والجينيه وغيرها. اما الصابئه المنديائيه اللي كتعتبر ديانه ابراهيميه فهي قريبه بزاف للصوم في الاسلام، كيصوموا 30 يوم، والفرق فقط في التاريخ حيث هما كيعتمدوا على التقويم الشمسي وماشي القمري، فكيجي ما بين مارس وابريل. وكنلقاو الصوم كذلك في بعض الحضارات القديمه بحال الحضاره الفرعونيه اللي كانوا فيها الكهنه ديال امون كيصوموا 6 ديال السيمانات من الفجر حتى المغرب، وبقيه الشعب كيصوموا 30 يوم خصوصا في الاوقات اللي كتكون فيها شي فتنه. وصاموا الناس في الحضاره اليونانيه كانوا كيصوموا قبل ما يمشيو شي معركه باش تتقوى الثقه ديالهم في النفس ويطلبوا المعونه من الالهه. وفي المغرب اللي الاغلبيه فيه مسلمه، المغاربه صاغوا هذا الصوم على طريقتهم الخاصه. كيحكي الانثروبولوجي اسكندنافي ايفارد فيسمارك في البحث اللي قام به على مجموعه من الطقوس الخاصه باهل المغرب ومن بينها الصيام، باللي هذا الطقس ما كانش منحصر فقط في 30 يوم ديال رمضان، ولكن ممكن نشوفوه كذلك في بعض جهات المغرب. لما كيموت شي شخص في شي دار كيمتنعوا الناس اللي ساكنين فيها يوم الجنازه على الاكل في النهار، وفي بعض المناطق وربما حتى اليوم ممكن نشوفوا هذه العاده في مدن بحال ورزازات اللي ما كتشعلش العافيه في الدار اللي فيها الجنازه المده اللي كيكون فيها الحداد، وكيتكلفوا الجيران بالماكله ديالهم اللي كطيب على برا. كتشابه هذه العاده مع مجموعه من الحضارات البعيده عن المغرب واللي منها جزر بولينيزيا اللي موجوده في اقيونوسيا، اللي الناس ديالها كيمتنعوا ياكلوا في الدار ما حد الجثه ديال الميت مازال ما خرجش. وكذلك في الهند اللي كيمتنعوا يطيبوا او يشعلوا العافيه في الدار اللي فيها الميت لمده 3 ايام. اما في الصين فكاين نفس العاده اللي كتدوم 7 ايام ديال الجنازه. الناس في المغرب كذلك عندهم عاده يصوموا مثلا يوم قبل عيد الاضحى، وفيهم اللي كيصوم صباح العيد في بعض المناطق حتى نص ديال النهار اثناء الذبح ديال الاضحيه. وهذا الشيء كيذكر هذا الباحث بداك الشيء اللي كانت مصر القديمه كتمارسو كطقوس لما كيصوم الشعب قبل ما يقدموا قربان للالهه. وهذا الصوم بالنسبه لكل هذه الشعوب كيمثل طهاره الابدان ديالهم قبل ما يتقربوا لله، لا في الجنازه او في تقديم الاضاحي او القربان. على هذا الشيء كنشوفوا المغاربه كيقدسوا المرحله اللي كيكون فيها الصوم او الكرش خاويه. إلا كان الصيام عنده جذور وثنية في الماضي، وأن الإسلام جاء وعطاه قوام آخر مختلف واللي الهدف ديالو هو الزهد والتقرب من الله، وأن الشخص باش يتقرب من الله من خلال الصوم خاصو يبعد على الشهوات ويدير أعمال الخير. في المجتمع المغربي كيعطيه لمسة خاصة. نشوفوا مثلا غير عاشوراء اللي كيعيشوا فيه المسلمين في الشرق أيام من الحزن والتعاسة، المغاربه كيعيشوه بالفرحه والبهجه خصوصا الدراري الصغار. هكذا مع الصوم في شهر رمضان اللي كيختلف فيه المغرب على بقيه الدول، حيث الشهر ديال التقشف وكبح الشهوات كيصبح شهر ديال الولائم والزرود، حتى ان الاحصائيات كتشير لارتفاع نسبه الاستهلاك في شهر رمضان، والناس كتشري امور كانت كتستغنى عليها برا رمضان. فواكه ما كانش عائله كتذوقها برا رمضان كتشريها في رمضان بالرغم من الغلاء ديالها. وكنسمعوا هذه العباره المشهوره في هذا الشهر الخاص: سيدنا رمضان كيجي ببركته. حتى ان البعض من المغاربه كيقولوا انهم كيتزادوا في الوزن في رمضان عوض ما ينقصوا. وكتبدا التحذيرات في شهر رمضان من الاطباء والاخصائيين ديال التغذيه حول نوعيه الماكله اللي كتكال وتوقيت الاكل والكميه. المهم ان المغربي خاصو يدوز رمضان على حقه وطريقه وما كتهموش التكلفه او العواقب الصحيه.
هذا التعلق ديال المغاربه بشهر رمضان كما قلنا في الاول عنده علاقه بالفكره ديال القدسيه ديالو باعتباره شهر كتضاعف فيه البركه. وهذا الشيء علاش كنلقاو الناس اللي ما كانوش كيصليو قبل رمضان كيرجعوا يصليو وكيكون اكتظاظ في المساجد. الناس اللي كانوا بليين بشي بليه كيقطعوها في رمضان بحال الشراب اللي كيقطعوه المغاربه 40 يوم قبل ما يبدا رمضان، والسيجاره اللي البعض كيحاول يكون رمضان هو فرصه بالنسبه ليه باش يتخلص منها. وكتقول الباحثه الهولنديه مارجو بويتلار باللي حتى النساء اللي كتمارس الدعاره في المغرب في شهر رمضان كيرجعوا شي من الاستقامه واحترام الشر والامتناع عن شرب الخمر باش كيطهروا ويقدروا يمشيوا مع المجتمع في هذا الطقس المقدس. هذا الشيء علاش قلنا في البدايه باللي صوم رمضان في المغرب رجع الركن من اركان الاسلام كحاله خاصه، ومن الصعب بالنسبه للمغربي يتسامح مع اي شخص وصل لسن الصيام يفطر قدامه. وممكن تختلف الحده ديال التعامل مع الشخص اللي كيفطر علانيه من القريه المدينه، حيث في القرى والارياف ممكن توصل حتى لمد اليد. وتكلم الكاتب الامريكي دافيد مونتغومري هارت على هذا الامر في الكتاب ديالو على القبيله الريفيه ايت وريغار او باباني وريغال بالعربيه اللي كتواجد باقليم الحسيمه. وكيأكد هذا الكاتب على العلاقه الوطيده ما بين سكان الريف ورمضان لدرجه انه ما يمكنش تلقى فيها شي حد ما صايمش ولو يكون مريض. والتهمه الخطيره اللي ممكن يتهمك بها شي حد في الريف هي الافطار العلني في رمضان، وكتبقى وصمه عار وفضيحه في القبيله. وحنا كنجبدوا هذا المصطلح ديال الافطار العلني في رمضان. وما نساوش بلي المغرب كيشهد نقاش متجدد ما بين مؤيد ومعارض للاكل بالنهار في رمضان كل سنه. وهنا كنتكلموا على وكالين رمضان وكنشوفوا تحرك لبعض الحركات بحال حركه ما صايمينش اللي فات درت عليها حلقه على القناه ممكن تشوفوها. لو رجعنا للتاريخ الاسلامي والتاريخ المغربي غادي نكتشفوا باللي هذا التشدد في التعامل مع اللي كياكلوا رمضان ما كانش بهذه الحده لا في زمان النبوه ولا في المغرب القديم. في الروايات اللي في السيره النبويه كتبين باللي الناس اللي كانوا كيصوموا واللي كانوا فاطرين كيتجمعوا مع بعضياتهم بدون احراج او مشاكل. وفي حديث من صحيح البخاري وصحيح مسلم عن انس بن مالك كيقول باللي كانوا مع الرسول في السفر وفيهم اللي صايم واللي فاطر. وحتى في الغزوات اللي كانت كتقام في شهر رمضان كانوا من المسلمين اللي كيصوموا واللي كيفطروا بدون ما يخلق هذا الشيء مشكل بيناتهم. وهذا الشيء في روايات لابو سعيد الخدري. هذا الامر كيبين مدى التسامح اللي كان في زمان النبوه. وكيشوف الباحث والاستاذ بكليه قطر للدراسات الاسلاميه في الدوحه محمد بن مختار الشنفيطي باللي الافطار العلني في رمضان هو حريه شخصيه، واللي بغى ينزل عقوبات في حق المفطرين علنا غينطبق عليه حديث النبي الاسلام سيكون امراء من بعدي يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون. حتى كيأكدوا مجموعه من العلماء باللي ما كاينش شي نص شرعي في القران او احاديث النبي كيفرض عقوبه على المفطرين علنا في رمضان. لكن في المغرب كاين الفصل 222 من القانون الجنائي المغربي اللي كينص على ان اي شخص معروف باعتناقه الدين الاسلامي وجاهر بالافطار في نهار رمضان وفي مكان عمومي وبدون ما يكون عنده عذر شرعي كيتعاقب بالحبس من شهر ل6 اشهر وغرامه لا تقل على 200 درهم. وفي هذا الموضوع تكلم الاستاذ الجامعي مصطفى القادري صاحب كتاب وطني باحتقار الذات على ان تشريع هذا القانون ما كانش في زمن الاحتلال الفرنسي. وكيقول باللي حتى الحدود 1965 كانت المطاعم كتفتح الابواب ديالها في رمضان المسلمين بدون ما يشكل هذا الشيء احراج للقانون او المجتمع المغربي. والطلبه في الجامعات في ذاك الوقت كانوا فيهم عدد كبير كيميلوا للالحاد وكيفطروا في رمضان بدون ما يلقاو مشاكل مع بقيه الطلبه في الجامعه. وما كانش القانون كيتفعل الا في حاله قليله. لكن الباحثين كيأكدوا باللي الفصل 222 كان مفعل في وقت الاحتلال الفرنسي للمغرب وما جاش في وقت الاستقلال، وان المارشال ليوطي هو اللي سن هذا القانون سنه 1913 وتم التعديل ديالو سنه 1933. لكن علاش ليوطي ما تم بشهر رمضان وبالقواعد الاسلاميه في ذاك الوقت بالضبط؟ ليوطي اكد بنفسه باللي ما قدرش يحكم القبضه ديالو على المغرب الا بفضل السياسه ديالو الدينيه. فما يمكنش يستقطب الرؤوس ديال المجتمع المغربي والعلماء والشيوخ ديال الزوايا باش يكونوا في صفه الا بالسياسه ديالو اللي كيسميها السياسه الاسلاميه.
لكن اللي غادي يغذي الفكر التشددي بخصوص رمضان فترة نهاية الستينات وبداية السبعينات هو لجوء الدولة الوهابية باش تواجه بها المد اليساري في المغرب. وكانت البداية ديالها كتنظيم حسب عبد الحكيم أبو اللوز، الباحث المتخصص في الحركات الإسلامية بتأسيس جمعية القرآن الكريم بمدينة مراكش سنة 1970. التوظيف ديال شهر رمضان السياسيين في المغرب كان عبر التاريخ. في الملوك ديال المغرب كانوا دائما حريصين يبانوا في هذه المناسبة الدينية بشكل كيناسب القدسية والروحية ديالها باش يأكدوا على الشرعية ديالهم الدينية، خصوصا الدول الشريفة منها. في العهد المرابطي كتحكي الوثيقة التاريخية كما ذكر الدكتور إبراهيم القادري بوتشيش الأكاديمي والمؤرخ المغربي أن الأمير المرابطي تاشفين بن علي كان مصر باش يتم إحياء ليلة القدر في رمضان باش يأكد على الشرعية ديالو كأمير المسلمين في الوقت اللي ما كانش فيه الدولة بأحسن الأحوال ديالها. وفي العصر السعدي بان الاسم ديال الملك أحمد المنصور الذهبي اللي كان هو الراعي ديال المجالس العلمية في شهر رمضان في ذاك الوقت بحسب الشهادة ديال المؤرخ فشتالي. وكان الملك أحمد المنصور الذهبي كيختم القرآن في ليله 27 وكيصدق اموال على الفقراء والمحتاجين. اما بالنسبه للملوك العلويين فمن السلطان مولاي اسماعيل ومن بعده السلطان مولاي سليمان كانوا هاد الملوك حريصين يعقدوا مجالس علميه رمضانيه. وكيحكي المؤرخ الناصري باللي السلطان مولاي سليمان كان كيجمع الصفوه من العلماء، وبسبب الغزاره ديال العلم اللي عنده فكان هو بنفسه اللي كيناقش هذوك العلماء، بل حتى انه كيجاوب على بعض الاسئله اللي كانت كتصعب عليهم. في منتصف القرن العشرين وبعد اعتلاء الملك الحسن الثاني العرش غادي يعطي لهذا العرف أهمية خاصة لما غادي يعلن عن انطلاق سلسلة الدروس الحسنية الرمضانية سنة 1962 واللي غادي يكون عندها صدى عالمي، خصوصا أنها كتستقطب علماء من مختلف الجنسيات. بالنسبة للأمير المؤمنين هذه المناسبة كتعتبر فرصة للظهور قدام الرعية ديالو كسائر على السنة النبوية الشريفة وكراعي للعلم والعلماء. وفي عهد الملك الحالي محمد السادس كانت إضافات على هذه سلسلة الدروس الحسنية الرمضانية بتنظيم مسابقات في تجويد القرآن وتوزيع الجوائز على الفائزين وتشجيع الأطفال في هذا المجال. كذلك حرص الملك محمد السادس على الجانب الإنساني في شهر رمضان لما تم إطلاق المبادرة الملكية باش توزع القفة الرمضانية على الفقراء والمحتاجين، وكذلك المبادرة الملكية للعفو على عدد من المسجونين في هذه المناسبة الدينية. كما شفنا مجموعة من العوامل هي اللي خلات المغربي اليوم يكون عنده هذا التشبث القوي والعلاقة القوية في شهر رمضان اللي هو في نظر المغربي شهر واحد في السنة ما خصوش يفرطي. بالإضافة لثقافة الخوف اللي عند المغربي باللي اللي كلا رمضان غادي يخرج فيه رمضان زعما غادي توقع عليه شي حاجة خيبة. وبالإضافة للطغيان العقلية الجماعية في الممارسة الدينية عند المغاربة تحول رمضان من عبادة دينية لطقس اجتماعي لدرجة أنه كاينة مقولة كتروج على أن المغربي كيصوم والجزائري كيحج والموريتاني كيصلي والليبي كيزكي والتونسي كيشهد. وهذه القولة كتختزل الأهمية ديال كل شاعرة عند المسلمين ديال شمال إفريقيا. حلقتنا وصلت النهاية ديالها، نتمنى تكون هذه الحلقة نالت الإعجاب ديالكم. ما تنساش إذا عندك أي أسئلة أو إضافة تكتب في التعليق ونشوفكم في الموضوع جديد.